ايش بيش تلطمين يا سمر؟ الطم يا سيف العرب وشمت يا لاي، ام المعارك بويا قلبت هزايم. انشبي انشبي لك، انشبي انشبي، لا اقطع عن لسانك. شلك؟ هاي شنو؟ تحملها تحملها. ايش بيك يا سمر؟ ايش بيش تلطمين؟ قالوا لك بويا انسحب واسحب جنودك، جنودك. خليت شوارزكوف يدخل حدودك. يا ريسنا سويت هزيمة وانهزميت، لا حررت فلسطين وطردوك من الكويت. مالت عليك، شبيك طردوك من الكويت؟ لك هسه تسكت ولا فرق هالمسدس براسك. عوف لك. ما تطني. والويش جايبه ابوك الخرفان ابو الكرخي؟ جايبته يرقص على سواد وجهك. لكن يا سمر يا بنت الكرخي، اريد اوضح لك ان الكل حصان طيحه. امشي لك امشي إلك. امشي. طيحتك هاي مثل طيحة داوود اللمبشي. إيه بنتي. بس انا اريد اسميك الحربشي. إيه؟ طاح الحربشي. عز القبل يومه. وطاح طيب الثاني، طيب. الحربشي. عز القبل يومه. قوموا اليوم نعزي. كل عمومه. وطاح الحربشي. عز القبل يومه. قوموا اليوم نعزي. كل عمومه. طاح الحربشي ضرغام وهو وهو عليكم لاهل المروح. طاح الحربشي ضرغام وهو وهو عليكم لاهل المروح. قضى عمره بالعبادة ولا سوى غير الخير لاحبابه وهلا وقومه. طاح الحربشي. عز القبل يومه. وطاح الحربشي. عز القبل.